مساء الخير على الناس الطيبة، شلونكم؟ اليوم وصفتنا شوربة الدجاج مع الخضروات. يلا نبدي بالطريقة. خلي ملعقة من الدهن او الزيت، بعد نضيف الخضروات: بتيتة، شجر، جزر، بصل، ثوم، طماطة، نقطعهم مكعبات. بعد نخلي فلفل اسود والملح والهيل والبابريكا، ماجي دجاج، ونحمسهم حمسة زينة. بعدها نخلي قطعة من الصدر دجاج والورق الغار وحدة، نضيف المي الحار، نحركه تحريكة خفيفة ونغطيه، نتركه لما يستوي الدجاج ويا الخضروات. وبعد ما استوى عندنا الدجاج حنرفعه من الخضروات ونرفع الورق الغار. ونفتفت الدجاج بهذا الشكل. بعدها حنهرس الخضروات المهراسة، حنرجع الدجاج على الشوربة، نحركه تحريكة خفيفة. هعصر ربع ليمونة، نحركه تحريكة خفيفة. بعدها نخلي كرفس، وهسه كملت ويانا الشوربة. أتمنى عجبتكم. شوربة جدا صحية وطيبة، تنفع لهذا الوقت الشتاء البارد. شكرا للمتابعة ومع السلامة.